على يد القائد الموحد أسست قواعد وطن عظيم، وبنيت ركائزه على أساس متين. رفعنا راية السلام والإسلام، نعتز برؤية حاربت الفساد ودعت بقيم الاعتدال، ونفخر بإنجازات عظيمة خلدت عبر التاريخ بمساهمات دولية ظاهرة كانت محط أنظار العالم. اتخذنا موقفاً واضحاً واتبعنا نهجاً مستقيماً لنحقق استقامة النفس وسلامة العقيدة بجهود عالمية تسهم في ردع التطرف الفكري، لأجل شعب بطموحه يحلم ووطن بعظمته يحقق. رفرفي يا راية السلام والإسلام.